بعد ما حاجة يذبح بينا الأفغاني، ولا عبوة بدرب يزرع لجيراني، ولا يدخل يهودي ولا أمريكان، احنا اخوان واحد يذبح الثاني. دير التفرقة حفرت الأمريكان، ودري وما طحت بس هو جراني، 5 سنين يذبح وانا راسي بكيس وبجنطة جسد وبجنطة ذرعان. جبت عمرك حكم بسك بعد شتريب، تظل ابن القصر وابن القصب اني، وتظل انت العجل وانا اليول بالموت، وظل بلا اظافر وانت سجاني، وتظل البصرة عاجر ومولد تكريت، وتظل تنقل حطب لديالة ميساني، وتظل ويا العرب واخواني دول تقول ويسألونك علي وتقلهم ايراني، باوع على اخوانك بيا شي يسوون، وشوف شلون اخوك يرجع احساني، يعوف اختي بعبوته مكشفة على القاع يتفرج عليها القاصي والداني، وانا الكل عربية تكشفت هديت واغطيها بقميص والبس الثاني، من هدوا عليك وطبوا العمان ما قلت لك اختك هذا غطاني، وانا لو ما شريف اليوم اطب ردود وانزعهن واقلهن دني قمصاني، عمر اعلف عليكم والشعب جوعان ويلوموني واقلهم دول فرساني، تالي تهد علي وحصاني ميت جوع والله تندمت لو عالف حصاني، لامريكا شلع كلكم حنية الراس وعذرت ارواحكم وتعيرت اني، انا صح دنقت قدام الامريكان ولكن دنقت شديت حيطاني، لامريكا شلع كلكم حنية الراس وعذرت ارواحكم وتعيرت اني، انا صح دنقت قدام الامريكان ولكن دنقت شديت قيطاني، ولان شيعي الحكم ادفع ضريبة ريت وانا اش حصلت والشيعي شطاني، انكسر قلبه على كوخي وقال هدم اليوم وابني لك قصر وتسكنه بس تاني بس تاني بس تاني وتاني، وصار 5 سنين وانت من القصر طابوقه ما بالي، حتى التاني ملت مني الامكانات، اذا قل لي لا تاني تقول لي ما تاني، بعد ما انتخب لا والله والعباس لو كتبوا اسم بايات قراني، بيت الطين يرجف وهم عرقانين وصورهم لزقوها بطين حيطاني، وشعارات على بيتي يدقنا طال قماش وانا بعازة قماطي يغطي رضعاني، رد الفندقك وجبت اخلى وياك ما اريد القصر ردني على بنيان يعني.